مساء السرور. نتمنى يا ربي الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وتكونوا ناشطين فرحانين. المهم العشية ديال الحداقه. هادو البنات توحشت المسمن، شحال ما كليتو ملي كنت في المغرب، راه من الصيف، وقلت غادي نصوب هكا ونشارك معكم الفطور هكا ديال نهار الحد هكا بداكشي اللي كتب الله. المهم هنا الملاوي انا راه درتو بشوية سميده والدقيق العادي ديال الفرص رطب. مولفه صراحة كنصوبو غير بالدقيق العادي ديال الفرص رطب كيطلع لي حسن، قلت غنجربو بالسميده، هو كيجيب الفينو رقيق حسن. السميده جاتني شوية حرشه في الطليق ديال العجينة اللي عذبني واحد شوية، ملي كيكون غير الفرص بوحديتو كيطلق لك العجينة مزيان، كتماشى معاك كما درتي لها. المهم البنات بغيت نوريكم غير واحد الطريقة ديال الملاوي، كتجي بالملاوي مزيونين البنات، بحال هكا اللي ما عندهمش الوقت وشهوتهم ياكلوهم سخانين. كما شفتوا كيفاش كنورقهم، وما كندير لا خميره غير بالماء والدقيق وسميتو والملحه باش كنعجن وكنبيتهم، كنورقهم ونبيتهم هكاك واجدين حتى الغد لي في الصباح. صافي غير هكا كنقرص ونطيب، كيجيوني ساهلين سخانين هكا في الصباح. كيعجبوني صراحة ناكلهم طريين حسن ما كديرهم من قبل وتبدا عاد تجبد من الفريغو وتسخن، هكا كيجيو حسن. المهم البنات هذه هي الطريقة اللي كندير انا، كتجي بنينه. داك الزبدة اصلا ملي كتكون في الثلاجة وكديريها في المقله كتجي كتعطي واحد كيما نقولوا واحد التفشفيشه زوينة هكا الملاوي، واللي بغى يدير فيهم الخميره يتجنبها. المهم هاد الخلطة هذه العجيبة البنات راه ماشي املو وداك الزبدة ديال الكاوكاو اللي كنت درت معاكم، عرفتي داكشي اللي كنت صوبت سالا تبارك الله. المهم هذه راه تخليطه واحدة اخرى درت فيها نيت املو وكاوكاو، الاملو اللوز وكاوكاو، وزدت عليها ال noisettes وزيت العود والعسل. هادشي باش اللي خلطت فيها، قلت فعاود ما نبقى ندير حاجة في حاجة، خلطت كلشي في خطره، وصراحة جا داك المذاق ديال ال noisettes مع هادو جا فن. المهم هنايا قطعت هكا شوية ديال الخبز هكا complet وعادي. المهم كنشارك معكم الفطور ديالي باش ما كتب الله هكا تاخذوا فكرة. كنبغي صراحة هكا ملي تيكون هكا سبت وحد كنكونوا جالسين مجموعين، من اكثر ما تنفطروش كاملين مع بعضياتنا، تنكونوا هكا مجموعين، كنحاول ندير واحد الطبيله هكا اللي تكون هكا مشكلة، وفي نفس الوقت يكون لي فطور كله هكا مغذي، لان من مور هادشي غتكون عندنا واحد النهار اللي عامر وما غنتغداوش في الدار. المهم غتشوفوا فين غنمشيو، البلاصة المفضلة عند السي يوسف. المهم بغيت نشكر هكا البنات اللي ديما كيكومونطيو ليا، ديما كيدعموني، الله يخطيكم، شكرا بزاف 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 ليكم. الناس ديال الجزائر، الناس بنات بلادي وكاع المتتبعات ديالي، الله يخطيكم. بغيت نذكر بعض الاسماء ديالكم. كاين لا تقنطوا من رحمه الله، شكرا بزاف ليها. كوك نصيره، خطوة نحو الجنة، بشرى BMK، مريومه مينا كنظن، ام عبد الله، ميمي، واكرام بن ما، اكرام بن ما. شكرا بزاف بزاف لكم البنات على الدعم ديالكم، les commentaires. هنا ذكرت بعض الاسماء، ان شاء الله في كل فيديو نبقى نذكر هكا. البنات، شكون اللي بان لها فاش كنت كنخوي البراد ديال اتاي؟ عرفتي حتى المونتاج عاد شفتها. لصقت لي في البراد هذيك شنو سميتها، ما عرفتش شنو سميتها، المهم ديال البوطه لصقت من تحت البراد وعرفتي خويت وساليت، وانا حتى كندير المونتاج وانا عاد كتبان ليا. صافي فطرنا وسالينا ومشيت كنوجد داكشي اللي غادي ندي معايا هكا لهاد الخرجه هادي، لان ما غاديش ناكلو تما، الماكلة في ديك البلاصة ماشي حلال، donc ضروري خصني ندي معايا شي حاجة ليوسف وشي حاجة من ناكلو حنايا. المهم هكا نديرو طريف كاشير، بنانه، دياغوت، وهنا هادشي بحال هكا الا بغا ياكل كيك شوكولا صافي. وهنا في ال sac ديالي درت المهم هنا بسطامي، les lingettes، les masques هذا باش نعقمو، وهكا mouchoir. وهنايا درت له تبديله كاملة، المهم باليش الا تقيه ولا درت له تبديله كاملة. صافي البنات، بقات لينا تقريبا واحد، الشمس ضربه فيا، بقات لينا تقريبا واحد هكا 20 دقيقة ونوصلوا. سعداتهم عندهم الشمس هنايا، خليت البرد تما. المهم واخا هكاك لبست خفيف لان شفنا في la météo ان الشميشه اليوم، داكشي علاش لبست خفيف وديت هكا هذا جاكيطه ديال الجين وهزيت manteau هو تما باش الا تقلب البرد هكا نلبسو، لان عارفين هنايا راه 4 ديال الفصول في نهار واحد. oui مامو حبيبه، qu'est-ce qu'il y a؟ يوسف عيا هاد النهار، فاق بكري، واخا اليوم الحد خصو يصبح ناعس، فاق بكري. كي قلت لكم هاد البلاصة هادي راه بعيدة علينا بتقريبا على ساعة د المكانه، المهم من 45 دقيقة حتى ساعة ديال المكانة. المهم صافي البنات، ها حنا وصلنا، هي هذه البلاصة اللي عزيزه على يوسف وعزيزه كاع على الوليدات كاملين. المهم غادي هذا هو ال parc كما كتشوفوا، عامرة عامرة البلاصة، خصوصا ال week-end راه كتكون عامرة، ومع الجو اليوم قيل زوين يعني كان دافي. صافي حنا دخلنا، المهم عرفتي راه واحد 3 سوايع عندنا بعدا ديال الطريق باش نكملوها، زعما باش ندورو في هاد البلاصة كاملة خصنا واحد 3 سوايع ديال الطريق. المهم خليكم معنا باش تعرفوا البليصه. دابا راه غيكون بان لكم شنو هي البلاصة، اكيد عرفتوها، هي حديقة الحيوانات. المهم غادي نصور لكم داكشي علاش ما قديت لقطات لقطات وصافي. اللي بغات تتفرج في الفيديو oui maman ديال هذا le zoo ديال ميلوز راه كاين عندي في القناة في ساعة المكان. هنا البنات كيكون واحد nounours ساعة ما كاينش. ما كاينش، هي التصويره ديالو. والو. Bah, il était quand même malin pour l'avoir, hein, parce que mine de rien. Oui. Ah bah non, il était pas il est monté. Ils sont là, regarde, ils sont là. Je crois pas qu'ils sont très amis ceux-là, hein. Non, mais là, c'est Ah, ils ça. veulent pas partager là. C'est comme les petits, hein, ils partagent pas. T'as vu ça? Eh, il était Plus grand que Il est pas chez moi. Le petit poussin. Heureusement qu'il L'autre est s'accroche. plus grand, hein, l'autre Oui. quand même. Ah là. C'est son copain là-bas, il lui a donné. C'est vrai. Regarde, le noir, c'est son copain. Il n'en veut pas. Ah, il veut même pas. Regarde. Il est là. Il est là. Il joue. Il est Ah oui, tapé. tout petit celui-là. Tout petit. Je dis. Ah, regarde, il parle avec le monsieur. Tu lui fais peur. عيينا عيينا عيينا، والله الا عييت، ماشي وجاني الجوع. وليت لا. هذا هو ساندويتش ديال ال dépannage، ما كاين ما احسن، هريسه، كاشير، fromage، sandwich ال dépannage. عرفتو علاش؟ حيت الماكلة هنايا ماشي حلال، كلشي كاين، راكم عارفين. المهم الماكلة هنا ماشي حلال، داكشي علاش ضروري خصنا نديو معنا شي حاجه. Pas quoi. Cours 2, cours 2, cours 3. Oui, maman, je suis là, maman. Tu veux monter? Ah, les bébés, ils sont là. الطريق دابا هادي 6 العشيه، راه بدا يطيح الظلام والبرد رجع. الحمد لله اللي ديت معايا ال manteau، راني تجمدت بالبرد. صافي شادين الطريق، عندنا تقريبا راه كما قلت لكم على ساعة المكانة باش نوصلوا للدار. ومهم كنت كنقول لكم هنايا انني ملي نوصل نقدر نشارك معكم الروتين ديال العناية بالبشره وداكشي قبل ما نعس. كنعس وصلت مدقدقه بصح مع 3 السوايع ديال الطريق وما نعساش قبل بنهار مزيان، فعرفتي راه جايني النعاس دابا في الطريق. المهم البنات، نتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم ومرحبا باقتراحاتكم. خليو لي في les commentaires الفيديوهات اللي بغيتو الجاية شنو يكون فيها. هادشي اللي كاين. يلا البنات، تصبحوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه. هنا كنوريكم يوسف، راه مسكين صافي عيا نعاس. قلت لكم هاد الليلة يخليني بلا نعاس، حيت ملي كينعس هكا في النهار ما كيبغيش ينعس لي بالليل بكري. يلا البنات، تهلاو ليا في ريوسكم، السلام عليكم وباي باي. نتلاقاو في وصفه جديده، فيديو جديد او تجربه جديده. يلا، دمتم في رعاية الله وحفظه، باي باي عليكم.